ايه الاخبار؟ مش هتصدقوا اللي هقوله. اخويا صغير جوجو جاجا انفلت من عقاله ومخه ضارب خالص. من هو جوجو جاجا هذا وماذا يفعل جوجو جاجا بالضبط؟ هل هو اخوك انت حقا؟ Gugu gaga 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 Gugu gaga Gugu gaga gaga Gugu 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 gaga Gugu gaga جوجو جاجا جاجا. هل تعرفون الآن من هو جوجو جاجا؟ إنه أخي الصغير وعقله مختل تماما. الآن فهمت. الآن أعرف من هو جوجو جاجا. لقد شاهدتم الفيديو جميعا للتو. هل كنتم تعلمون أن بابا نويل لديه أخ صغير اسمه جوجو جاجا؟ ولكن ماذا سنفعل الآن؟ يجب عليكم إيقاف جوجو جاجا. أرجوكم، لهذه الغاية أحضرت لكم هذه الطائرة بدون طيار. أطلقوها وابحثوا في المدينة بأكملها عن جوجو جاجا الصغير. من فضلكم اقبلوا هذه الطائرة بدون طيار كهدية. بهذه الطائرة يمكنكم العثور على جوجو جاجا. أعلم أنكم ستنجحون، ولكن رجاء كونوا حذرين جدا. جوجو جاجا يبدو صغيرا لكنه يكاد يكون عنيدا جدا. إلى اللقاء. شكرا جزيلا. لقد سمعتم بابا نويل. هل من المفترض أن نراقب جوجو جاجا الآن بهذه الطائرة بدون طيار؟ علينا الآن إطلاق الدرون من رأسه للعثور على جوجو جاجا، لذلك لا يجب أن نضيع الوقت. عليك الآن تشغيل الدرون في 3 2 1. لقد سمعتم بابا نويل. إنه يحتاج مساعدتنا. يجب أن نجد جوجو جاجا الآن. وهل هذا حقا شقيق بابا نويل؟ سنكتشف ذلك في هذا الفيديو. لا تغلقوا الفيديو وشاهدوه حتى النهاية. يجب عليكم بالتأكيد أن تتركوا إعجابا. نحن الآن مباشرة في المكان الذي يفترض أن يكون فيه جوجو جاجا، لكن حتى الآن لا أرى أحدا. ترون الملعب فارغ تماما. معك حق، لا يوجد أحد هناك أبدا. إنه جوجو جاجا. ماذا يفعل هناك؟ أنتم ترونه. إنه يتجول هناك. ماذا يفعل؟ ألم ترى كيف يجري مثل العنكبوت؟ أنتم تعلمون كيف يتكون جوجو جاجا من رقائق الألومنيوم لسانتا كلوز المصنوعة من الشوكولاتة. كيف يمكن لرقائق الألومنيوم أن تجري بهذه السرعة؟ لا أعرف. على أي حال لديه 4 أذرع ويبدو مخيفا جدا جوجو جاجا. ومن أين أتى؟ عيد الميلاد انتهى منذ زمن طويل وماذا الآن في فبراير. يا جماعة، نحن نمشط المنطقة بأكملها. أبقوا أعينكم مفتوحة. لا يمكن أن يكون بعيدا، لكنني خائف حقا. ماذا يريد منا هكذا في فبراير بعد عيد الميلاد؟ لا أعرف شيئا واحدا فقط. عليكم مشاهدة الفيديو للنهاية. انظروا، هناك جوجو جاجا مرة أخرى. وانظر ماذا يحدث الآن. أنتم ترون كيف يركض هنا وهناك، والآن يتصل بنا أيضا. أجب عليه حتما. أريد أن أعرف ماذا سيقول جوجو جاجا. حسنا، سأرد. أنا جوجو جاجا. نعم، أنا هو بالذات بابا نويل الصغير المصنوع من غلاف الشوكولاتة. تنظرون إلي وتقولون يا له من لطيف. خطأ فادح. خلقت من ورق الألمنيوم اللامع لشوكولاتة بابا نويل. رميت، مجعد، منسي، لكن هناك بالضبط استيقظت من السكر والبريق والغضب البارد. في رقائقي تكمن قوة أكبر مما تتخيلون. إنها تعكس الضوء، تخشخش بالطاقة، تهمس لي بخططي. أريد السيطرة على العالم، ليس للمتعة ولا عنادا، بل لأني أستطيع. لدي رؤى، مدن تتلألأ بأضواء الميلاد، رفوف مليئة بالشوكولاتة. ملكي. البشر والوحوش والجنيات ينادون اسمي، لا يضحكون بل بهيبة. لكن ما الذي يحدث بدلا من ذلك؟ لا أحد يأخذني على محمل الجد. يا له من لطيف. أو أعده إلى الحلويات. أنتم تستخفون بي وهذا جيد لي. فبينما تضحكون أنا أنمو، وبينما تتجاهلونني أنا أخطط. وفي يوم من الأيام عندما تسمعون حفيف غلافي ويكون الأوان قد فات، ستتذكرون وتقولون ربما كان علينا أن نأخذ جوجو جاجا على محمل الجد أكثر. هل سمعتم ما الذي قاله للتو؟ جوجو جاجا قد أغلق الخط. لا أستطيع أن أصدق هذا الأمر على الإطلاق.
ماذا يريد منا؟ يريد منا ألا نواصل مراقبته بالطائرة المسيرة. سنواصل الطيران، بالطبع يجب أن نواصل الطيران. يجب أن نراقب غوغو غاغا بالطائرة المسيرة. ضعوا إعجابا ولا تغلقوا، وسنطلق طائرتنا المسيرة. لقد سمعتموه على الهاتف. يجب علينا الآن أن نلحق به بطائرتنا المسيرة. لا يمكننا أن نسمح لغوغو غاغا بهذا بعدما قاله لنا للتو على الهاتف. لقد هرب، لكن طائرتنا المسيرة أسرع من غوغو غاغا. عليكم أن تبقوا أعينكم مفتوحة. إنه صغير ولديه 4 أذرع أو أرجل، ويبدو تماما مثل بابا نويل. من ورق الألمنيوم الخاص ببابا نويل الشوكولاتة. إذا رأيتموه لا تنسوا الإعجاب واكتبوا في التعليقات. وكما ترون الطقس مشمس ودرجات الحرارة دافئة. لم يعد عيد الميلاد، بالتأكيد لا، لم يعد عيد الميلاد ولا شهر ديسمبر. الثلج قد اختفى. ولماذا يأتي غوغو غاغا الآن في الربيع؟ لأنه أخوه بابا نويل يأتي بالطبع في ديسمبر، لكن أخاه يأتي هكذا متى شاء. أنتم تعلمون أن بابا نويل الآن في القطب الشمالي ويقوم بفرز رسائلكم، وأعتقد أن غوغو غاغا شقي جدا جدا. سأطير بكم الآن للجانب الآخر من الشارع، لذاك المبنى هناك. يمكنه الاختباء جيدا هناك، لهذا السبب نطير إلى هناك لأن غوغو غاغا شرير. ولا تنسوا تضعوا لايك آخر لهذا الفيديو، والأهم من ذلك اشتركوا بقناتنا. وأعتقد أن في نهاية الفيديو تماما سيكون هناك مفاجأة ضخمة للغاية. أنا الآن على الجانب الآخر من المبنى، لكني لم أرى أحدا هنا عند هذا الدوار بعد. لا توجد هنا روح بشرية. أولا، ها هو غوغو غاغا. ألا يهرب ترى؟ بعيدا. انظر، إنه يهرب. يا إلهي، ما أسرعه. أنا ألاحقه، لكن طائرتنا بطيئة جدا. هو أسرع منها بضعفين. ابدأ تشغيل الدرون. صحيح، السرعة القصوى. أنتم ترون ذلك. ضغطت على دواسة الوقود بالكامل لكنه هرب. كان أسرع مني ببساطة. أين ليس ذهب؟ لدي أي فكرة. لقد اختفى فجأة. ألم تروه جميعا قبل قليل؟ غوغو غاغا اختفى وكأن الأرض انشقت وابتلعت. إلى لقد أين رأيناه ذهب هنا الآن؟ منذ قليل، لكنه لم يعد موجودا هنا الآن. هل تعتقد أنه يختبئ هناك في مكان ما؟ ماذا لو كان في مكان ما تحت الأرض؟ جرس الباب يدق على بابنا. لابد أنه غوغو غاغا. إنه يرن الجرس. قبل قليل رأيناه ثم اتصل بنا. الآن رأيناه مجددا وهو يقرع بابنا. إذا يجب أن نذهب مباشرة إلى الباب ونفتحه. لا يوجد أحد هنا أبدا. هذه كيس عيد ميلاد من غوغو غاغا. وهنا حتى مكتوب عليها عيد ميلاد سعيد. ماذا؟ عيد ميلاد انتهى من الزمن، لكن لماذا هذه الحقيبة هنا؟ أنا لا أعرف. يجب علينا بكل تأكيد أن نفتحها معكم الآن. لماذا يرسل لنا غوغو غاغا كيس عيد ميلاد كهذا؟ لقد مضى عيد الميلاد منذ وقت طويل. نحن الآن في منتصف فبراير. لكن هذا يعني يجب علينا حتما أن نفتحها الآن. انظروا كم هي ممتلئة يا رفاق. بماذا علينا أن نبدأ؟ أخرج كل شيء من الأفضل وبعدها يمكننا أن نرى. يوجد هنا مشروبان في الداخل وهناك إصبع أسود. لكن هل تلاحظ شيئا؟ انظر، هنا الغطاء أسود وعندك الغطاء أحمر. يجب علينا حتما أن نشرب هذا المشروب الآن معكم جميعا. انظروا إلى اللون كيف يبدو أصفر. يا إلهي، لماذا السائل أصفر إذن؟ لا أعرف، لكن اشرب أنت هذه المرة وأنا سأراقب. لا أريد أن يحدث لنا مكروه. ماذا؟ هل أشرب هذا المشروب هكذا فقط؟ يضع الجميع إعجابا الآن إذا كان عليه أن يشرب ذلك فورا. هل كلكم تركتوا إعجاب؟ طيب، سأشربه الآن. أنا متشوق جدا لمعرفة ما سيحدث بي، والأهم كيف سيكون مذاقه وكيف سيكون طعمه. يا ترى؟ انتظر قليلا، طعمه لذيذ جدا. جربه، أقول لك طعمه لذيذ. سأجربها لكم الآن، ولا تنسوا الإعجاب بالفيديو من أجلي. أليس طعمه لذيذا حقا أم كنت مخطئة؟ لذيذ جدا جدا، غليلا مثل غزل البنات. انظر، ما زال هناك الكثير بالداخل. ما هذا بحق الرب؟ قبعات بابا نويل. هل يعني هذا أن علينا أن نضعها على رؤوسنا؟ نعم، لكنني أتلفت خاصتي بالفعل لماذا عن طريق هذا؟ الخطأ، لأنه مجرد كلام أطفال لا قيمة له. لكن لا يزال هناك الكثير. ألقي نظرة على هذا كعك الحظ. غير معقول، كعك الحظ لعيد الميلاد من غوغو غاغا. أنتم تعلمون أن في كل كعكة حظ توجد جملة مخبأة. وماذا مكتوب عندك؟ مكتوب عندي: الرياضة تمنحك شعورا بأنه مظهرك يتحسن. لكن انظر ماذا مكتوب عندي: غوغو غاغا سيطاردنا. ماذا يعني هذا؟ لماذا لديك هذا الشيء المخيف؟ لا أعرف. لماذا؟ لأننا راقبناه بالطائرة المسيرة. سنخرج الآن شيئا آخر من كيس عيد الميلاد هذا من غوغو غاغا. انظر ما هو مكتوب هنا. أنا أكره هذا لا عيد الميلاد. يمكن أن يكون إلا كلاما سخيفا. وأنتم ترون يا جماعة، هنا يوجد الكثير والكثير من الأشياء، مفرقعات وأيضا بعض مدافع الكونفيتي. لماذا كل هذا في هذه الحقيبة؟ هل لديك ولاعة لنشعل مدفع القصاصات هذا؟ طبعا لدي ولاعة، لكن هل أنت مجنون؟ لا يمكننا إشعاله هكذا. هذا عرض ناري صغير وسنفعله
سأفعله معكم الآن. لكن هذا من غوغو غاغا، هذا من غوغو غاغا. أنت تعلم جيدا إنه خطير. علينا أن ننتبه لما يحدث هناك. لا يجب أن ما هذا بحق نفعل واحدة فقط. يجب أن نشعل الثانية أيضا. ترانا، أريد أن أرسل رسالة من غوغو غاغا. لكن لم يكن هناك أي شيء بالداخل، والثاني أيضا انتبه لما يعمل. سيحدث. ليس لدي أدنى فكرة ماذا يحدث هنا بالضبط. لقد اكتفيت يا جماعة. يجب علينا أن نشغل الطائرة المسيرة معكم مرة أخرى ونبحث عن غوغو غاغا الآن. إنه أخطر من اللازم. علينا الإسراع. يجب علينا إيقاف غوغو غاغا الآن. محتوى الكيس كان ببساطة شديد القوة. وأنتم تعلمون جيدا من أين جاءت هذه الحقيبة من غوغو غاغا. لا أستطيع أن أصدق حتى الآن ما كتب ببساطة على كعكة حظك. لا، الكيس عند بابنا وهرب للحقل. انظروا هناك في الأسفل، هنا في الأسفل يوجد مدخل. هل ترون ذلك يا أصدقاء؟ هناك حجر على غطاء بلوعة ماء. أليس هذا دليلا على أن هناك كلام أطفال بالضبط؟ يمكنكم رؤيته هنا. لقد قربت الكاميرا قليلا لتتمكنوا من رؤيته بشكل أوضح. هذه إشارة. غوغو غاغا سيكون في هذا الحقل لأنه وضع الكيس أمام بابنا. وعلينا الآن أن نلاحق غوغو غاغا معكم جميعا. وشايفين؟ أوه لا، هناك غوغو غاغا. ماذا يفعل غوغو غاغا؟ يهرب بجد. يركض فقط في الحقل. يا جماعة لا ألحق به، إنه سريع جدا. عليك أن تتبعها بطائرتنا. أطيروا عاليا، ربما نراه من فوق. غوغو غاغا. هذه فكرة جيدة. كلما ارتفعنا أكثر كلما تمكنا من رؤية المزيد بطائرتنا المسيرة. هذا خطأ في التفكير. إنه صغير. كلما ارتفعنا صغروا أكثر. وعلينا أن نكون حذرين. غوغو غاغا هنا مصنوع من ورق الألمنيوم. ولا تظهر جيدا في العشب الأخضر. يجب أن أطير أقرب. المهم أن الشمس تعكس ورق الألمنيوم. إذا عكست الشمس ورق الألمنيوم هذا فسنرى. طبعا. ثم تلمع رقائق الألومنيوم ويمكننا رؤيتها معكم. لا سأهبط قليلا الآن. هنا في الدوار هرب في البداية تماما. لقد رأيتموه ولقد لاحظتم مدى جنون غوغو غاغا فقط من محتوى الكيس. لكنه ليس هنا. هو ليس هنا. وعلينا أن نوقف غوغو غاغا الأخ الصغير لبابا نويل. تخيل بابا نويل جاء خصيصا إلى منزلنا وحذرنا من أخيه غوغو غاغا. تخيلوا لقد أخذ من وقته ليسافر إلينا من القطب الشمالي ليحذرنا. لقد حلق فوقنا خصيصا بزلاجته وأيائله. انظر هنا يوجد مدخل آخر يؤدي إلى المجاري لكنه مغلق، عليه مجرد حجر. إذا سنتبع الطريق الآن. لعلنا نجد غطاء بلوعة مفتوحا. الجيد هو أننا نعرف أن غوغو غاغا بالضبط هناك، لكن أين ذهب؟ يجب أن يكون في مكان ما هنا في الحقل أو أسفل الحقل. تحت. هذا مورد ممتاز جدا. لا تنسوا الإعجاب جميعا. انظر هنا، هذا غطاء هل هذا بلوعة مفتوح؟ آخر. إنه مدخل هواء. نعم، لكنه لا يزال مغلقا. للأسف لا يمكننا الدخول بالدرون. شوف، هناك شيء أحمر في الحقل مسيج. أحمر؟ إنه حقا علامة جيدة. أحمر وأبيض مثل بابا نويل. وكأننا غوغو غاغا. يا جماعة لازم ننتبه. ها هو غوغو غاغا يطل برأسه من الحفرة. هذا يدل على أن غوغو غاغا موجودة في بطن الأرض. لحظة، كيف يمكن غوغو غاغا أن يكون رقائق ألمنيوم تحت الأرض؟ لا أعرف لكنكم رأيتموه اختبأ للتو هنا في الحفرة. وكيف يمكننا الطيران بالدرون تحت الأرض؟ فلا يمكننا المرور عبر ذي الفتحة. علينا أن نكون حذرين لئلا تتحطم طائرتنا المسيرة. فماذا عسانا أن نفعل الآن؟ يجب أن نواصل الطيران ونجد مدخلا لهذا الكهف الجوفي. يجب أن نوقف غوغو غاغا بأي ثمن. إنه يريد تدمير كل شيء وأنتم تعلمون لا يمكننا السماح بذلك. لقد وعدنا بابا نويل ولكم أنتم هناك، وأنت بالتأكيد لا تريد السماح بذلك أيضا. لذلك اترك إعجابا الآن. نحن بحاجة إلى مساعدتكم. اكتبوا لنا أي شيء في التعليقات. تعليقاتنا قليلة جدا. هل ما زلتم هنا؟ المسألة هي هل غوغو غاغا لا يزال موجودا؟ يطير فوق العقار بأكمله ونبقي أعيننا مفتوحة بحثا عن تمثال صغير من الألومنيوم لبابا نويل ب4 أرجل. لكن علينا أن نكون حذرين لأن غوغو غاغا في غاية الخطورة. سأصعد أعلى قليلا، ربما نحصل على منظر أفضل هناك. أنتم تعرفون كيف يبدو غوغو غاغا. ها هو الحقل وها هو الدرب، لكن أين غوغو غاغا يا ترى؟ حتى الآن ما في شيء هنا ولا أجد أي مدخل. لازم أن نجد فتحة في مكان ما لكي نتمكن من الطيران إلى القبو. وأحمر وورق ألمنيوم. لا نحتاج أن نولي اهتماما لأي شيء آخر. انتبه أين تحلق. هنا بالتأكيد أعمدة كهرباء تشير إلى اتجاه واحد. لكن إذا طرت عليها أو اصطدمت بها فالطائرة بدون طيار تتلف. أعطير أبعد قيدا وأنتم ابقوا أعينكم مفتوحة. علينا أن نحلق حوله بمنتهى الحذر. يا إلهي هذا هو الطريق.
يريد بوكويو. جرس بابنا يرن، يجب علينا حتما فتح الباب. ماذا لو كان بوكويو هو من يحتاج مساعدتنا؟ لا يجب أن نفتح الباب. ماذا لو كان وحش البحر ذو الأيادي ويهاجمنا لكنه بابنا؟ يجب أن نفتحه. أنتم تسمعون الشخص الذي أمام بابنا يقرع الجرس باستمرار. ماذا ننتظر؟ لازم نروح للباب. أما أنتم حطوا لايك. أنا متشوق جدا من على الباب هنا. أحتاج مساعدتكم. صديقي بوكويو في خطر وهو يختبئ الآن في موقع بناء من وحش البحر اليدوي. أرجوكم يجب أن تنقذوا بوكويو الخاص بي. أنا أحبه كثيرا جدا. شكرا لك يا نينا على النصيحة القيمة. إلى اللقاء. لقد سمعتم نينا؟ بوكويو ليس عند البحيرة. بوكويو موجود في موقع البناء، لذلك يجب أن نطلق طائرتنا المسيرة فورا. لا عجب أننا لم نجد بوكويو، فهو لم يكن عند البحيرة بل هو في موقع البناء، لذلك لا يجب أن نضيع الوقت. يجب أن نرفع الطائرة المسيرة في الجو في 3 2 1. نحن الآن هنا في موقع البناء تماما كما قالت نينا، ويفترض أن بوكويو يختبئ هنا من وحش البحر الليداي. أتمنى فقط أن نجد بوكويو حقا هنا في موقع البناء الآن. ها هو بوكويو وهو يهرب. طبعا هو يهرب من وحش البحر ذي الأيدي. هذا يعني أن نينا كانت على حق. لحسن الحظ جاءت ودقت جرس بابنا، جاءت خصيصا وقالت أرجوكم حلقوا إلى موقع البناء. إنها أيضا صديقة بوكويو. نينا قلقة على صديقها بوكويو. الآن علينا فقط أن ننظر وننتبه إلى أين يركض بوكويو. لقد فقدته للأسف، لكننا الآن نبحث في المنطقة بأكملها بطائرتنا المسيرة ولا تغلق الشاشة، ونأمل فقط أن يبقى وحش البحر اليدوي في البحيرة. هذا ما سنراه الآن يا رفاق. نحن الآن نطير على طول هذه السكك. ربما بوكويو مختبئ هنا في مكان ما قرب القطار. بوكويو إلى أين ذهبت؟ نريد أن نساعدك. نحن أصدقاء نينا. سأطير الآن باتجاه موقف السيارات. ربما يختبئ في السيارة. هذه طبعا فكرة ممتازة. سنطير الآن معكم إلى هناك وأنتم تشاهدون. هذا وحش البحر ذو اليد لم يعد في البحيرة وهو يدمر المدينة بأكملها. لماذا إذا ليش أي فكرة؟ نتبع وحش البحر اليدوي الآن. بالطبع يدمر المدينة بأكملها. يجب أن نتراجع. هذا حار جدا. ربما ستخرب طائرتنا الآن. رأيتم بوكويو؟ إنه يدمر المدينة كلها. لذلك نحتاج بالتأكيد إلى تبريد ونملأ هذا الدلو بالماء. دلو الماء الآن مملوء بالماء. وماذا تفعل الآن بدلو الماء الممتلئ؟ بالتأكيد صبه على رأسي. لقد أصبحت مبللا تماما الآن. هذا يعني أن علينا أن نطير بطائرتنا المسيرة مباشرة إلى البحيرة الآن. ربما يكون بوكويو هناك ونستطيع إنقاذه من وحش البحر اليدوي. آمل أن يكون هذا التبريد قد نفعك، فنحن الآن هنا عند البحيرة. لقد بردت تماما بالتأكيد. أنا ما زلت مبللا تماما. يمكنكم رؤية ذلك. أتمنى أن نجد بوكويو هنا معكم. ها هو بوكويو وهو يهرب مرة أخرى. كنت على حق. لحسن الحظ سكبت دلو الماء هذا على رأسك. كانت هذه علامة أننا نستطيع إنقاذ بوكويو معكم. وعليكم الاشتراك بقناتنا لأننا نحن الاثنان مضحكان للغاية ونصنع لكم فيديوهات رائعة حقا. والاشتراك على يوتيوب مجاني تماما. انظروا إلى هذا. لقد سكب على نفسي دلو ماء فوق الأنف. لكن الآن هو بالخارج تماما. لقد رأيتموه بخرطومه الطويل هذا اللي يشبه اليد. إنه يرى بوكويو. لقد كان يبحث عن بوكويو. انتظروا لحظة. تصلنا الكثير من رسائل الواتساب هنا. وحش البحر اليدوي أرسل لنا رسالة يمكنكم رؤيتها وهناك رابط. هل نضغط عليه الآن؟ لا يمكن أبدا. لا يمكننا ببساطة النقر على رابط وحش البحر اليدوي. لكن انظروا، إنه اختبار. ربما علينا الإجابة على هذا الاختبار بشكل صحيح، وهكذا يمكننا إنقاذ بوكويو. إذن يجب أن نضغط على الرابط. نحن نضغط الآن على الرابط. لا تبتعدوا وخمنوا معنا. يجب أن نجيب على المسابقة. هيا بنا.